السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهاردة يا جماعة هنعمل الطعمية او الفلافل، طبعا بالاسكندراني يعني فلافل. هنعملها النهاردة بحاجات بسيطة قوي، يعني تقريبا 3-4 مكونات مش اكتر. ده انا جايبة هنا نص كيلو فول مدشش او مدشوش، غسلاه كويس طبعا جدا، وبعد ما يتغسل يتنقع آه، يعني في حدود من 6 ل7 ساعات. تمام. ويتغير طبعا عليه المية في 3-4 مرات كده، علشان طبعا انتوا عارفين البقوليات بتبقى فيها سموم وكده، لازم تنزل بالمية. تمام. وهو انا مصفياه هنا اهو من ساعة، علشان مش عايزة الفلافل يبقى فيها اي سوائل خالص، والا هتفك مننا واحنا بنعملها. الخضرة عبارة عن بصل اخضر، دلوقتي اوان طبعا بصل اخضر، وفي عندي كرات، وفي شبت. انا ما عنديش كزبرة، بس عندي خضرة محشي مفرزناها، هاخد منها شوية صغيرين. تمام. وكم فص توم، يعني في حدود 7-8 فصوص توم، بس كده. ومعايا نص كوباية مية لو احتجت، علشان هي ممكن ايه تبقى يعني مش عايزة تلف معايا شوية، فانا ايه هحط لها يعني حبة مية صغيرين قوي. هحط الفول في الكبة وهرجع لكم تاني. بصوا كده يا جماعة، انا حطيت بس نص كمية الفول علشان الكبة تاخد راحتها في ان هي تفرم كويس. تمام. وحطيت برضو نص الخضرة ونص الثوم، نص المكونات كلها. تمام. وديني اهو هشغلها. هي المفروض دلوقتي، علشان بس مش هتسمعوني، هي المفروض دلوقتي هتفرم، واول ما تنعم خالص هنحط الجزء التاني ونشيل الجزء اللي في الكبة. طيب بصوا يا جماعة، انا برضو نسيت اقول لكم ان انا حطيت حبة خضرة محشي، ودلوقتي بعد ما فرمت لقيت برضو ان الفرم خشن شوية عن اللي انا عايزاه، فانا هحط حبة مية خلاص علشان تنعم وتلف معايا شوية، بس مش كتير، يعني في حدود 4 معالق يعني. بصوا يا جماعة، انا لسه كنت بضرب في الجزء الاولاني زي ما انتوا شايفين كده. دي عجينة مثالية، يعني لا هي مية قوي ولا هي ناشفة جدا، لا هي ناعمة وطرية، ما فيهاش سوائل كتير. انا كنت بحط حبة مية صغيرين بحبة تانيين، يعني بحط على القد قوي. اول ما بلاقيها لسه ناشفة مش عايزة تلف كنت بحط، لكن يعني ما بحطش كتير، لا بحط برضو ايه زي ما بنقول عندنا كده في اسكندرية شقشاق بشقشاق، يعني حاجة صغيرة حاجة صغيرة، علشان العجينة خسارة وما تبص منك بالمكونات دي كلها. تمام. انا دلوقتي هفضي دول وهحط الجزء التاني بالخضرة، بالثوم، بالفلفل، سوري، الفول. وطبعا خضرة المحشي اللي انا قلت لكم عليها اللي انا مفرزناها دي، هحط منها برضو جزء، وبعد ما اخلطهم هقول لكم نعمل ايه. بصوا يا جماعه، انا هنا خلصت خلاص. تمام اهي، ده كده ان الجزء التاني، وادي جزء. كل ده ما شاء الله الله اكبر من النص كيلو فول وشويه الخضره وحبه توم، وخلاص على كده. انا دلوقتي علشان كله ياخد سمك واحد، اللي في الكبه مع اللي بره، هحط كله على بعضه خلاص، واحط لها معلقه صغيره ملح وممسوحة مش كتير خلاص، لان احنا هنكمل الملح واحنا بنعملها ساعة القلية. هنحطهم على بعض واضربهم واجيلكوا تاني. بصوا يا جماعة بقى، عايزة اقول لكم حطيت الاتنين على بعض الجزئين وفرمتهم حلو قوي. تمام. وحطيت لهم معلقة الملح. عايزة اقول لكم بصوا بقى العجينة العسل دي الخضرة الجميلة. طبعا الكاميرا على فكرة مش جايبة اللون مظبوط، بس هي مش فاتحة زي ما طالعة في الكاميرا كده، بالعكس هي كلها عجينة خضرا. انا بحب الفلافل تكون يعني غنية شوية كده بالخضرة، بيبقى طعمها حلو قوي. وبصوا ما شاء الله البولة كلها مليانة واكتر كمان، كل ده من نص كيلو بس فول وحبة الخضرة اللي شفتوهم دول، وانضف طبعا، وهتوفر معاكي جامد جدا. والزيت انت ضمناه. هنعبيهم دلوقتي في اكياس ويتفرزنوا. وهقولك التريكات بقى بتاعت الفلافل علشان تطلع معاكي ناجحة. انا كده خلصت يا جماعة، وطلعوا معايا 1 2 3 4 5 6 اكياس. تمام. وكل كيس فيه ما شاء الله يعني يعني حبة حلوين قوي.
تمام. وانا بحب ابطط كده الاكياس، حتى لو عصاج او لحمه مفرومه بحب كده لما اجيبهم ابططهم برضو كده، بيبقوا سهلين قوي لما تيجي تفكيهم من الفريزر بيبقوا سهلين قوي. تمام. غير لما يكونوا مكببين كده لا ما بيبقوش سهلين كده، بيبقوا اسهل بكتير قوي. انا بقى جيت لكم النهارده علشان اوريكم طبعا الفلافل اللي احنا عملناها امبارح. بصوا يا جماعه ده شكلها بعد ما قليتها. تمام. طبعا النهارده تاني يوم، لاني من تركات الفلافل عشان تكون ناجحه معاكي كذا حاجه. اول حاجه يكون الفول بعد ما تغسليه كويس قوي تصفيه، ما يبقاش فيه ميه خالص. الخضره تبقى برضو ما فيهاش ميه خالص، لان لو الحاجات دي فيها ميه العجينه هتبقى معاكي ميه كده ومش هتعرفي تتعاملي معاها، وهتبقى طريه قوي وهتفك منك في الزيت. فلازم تكون الحاجات دي كلها ناشفه. تحطيهم بقى على فوطه، تصفيهم في مصفى. المهم ان الحاجات دي تكون ناشفه، يعني تسيبيها مثلا ساعتين 3 تصفي ميتها. ممكن كمان تعمليها تاني يوم عشان تضمني ان ما فيهاش ميه. دي حاجه. تاني حاجه، وانتي بقى بتقليها علشان ما تبقاش مصفطه معاكي كده وتكون هشه، لازم تحط لها يا اما بيضه يا اما يعني على طرف المعلقه كده كربوناتو. انا مفضلش الكربوناتو لانه ممكن يكون بيغمق معايا العجينه شويه. تمام. لكن البيضه لما تربي فيها بيضه بتبقى حلوه بصراحه، بتبقى العجينه فاتحه. ما بنحطش زي ما انتوا شفتوا امبارح، ما بنحطش توابل خالص، ما بنحطش غير معلقه ملح ممسوحه علشان بنرجع نملحها تاني مع القليه. بنحط ملح، بنحط كمون، ونحط كزبره، عايزه تحطي فلفل اسود تحطي، ومع البيضه. وبتربيهم كويس قوي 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 عشان يخش لهم هوا وتطلع معاكي الفلافل هشه كده ومقرمشه من بره وهشه وطريه من جوه. تمام. وتنزليها في زيت يكون يعني سخونيته وسط، ما يكونش سخن قوي عشان ما يحرقهاش من بره وما تستويش من جوه، وما يكونش بارد علشان برضو مش يعني هتطلع مصفطه معاكي، مش هتطلع هشه وهتبوظ منك. فيكون سخونيته وسط. تمام. اوريكم بقى دلوقتي اهي. بصوا، بصوا من جوه عامله ازاي، خضره من جوه ازاي ومن بره مقرمشه. تمام. اعمل معاكم سندوتش كده علشان ايه، ده الفطار النهارده. معلش سامحوني بقى لو التليفون بيتهز لان ايه التليفون في ايدي. بصوا خضره من جوه ازاي. التليفون على فكره الكاميرا ظلمها خالص، بس هي من جوه خضره قوي. انا اصلا بحب الفلافل تكون عجينتها خضره، تكون كده يعني العجينه غنيه بالخضره علشان بتديها طعم حلو قوي، غير اللي احنا بنشتريها من بره خالص. اللي بنشتريها من بره بتكون برضو مش مخدومه للدرجه، فبيقللوا طبعا في الخضره، لانها يعني دلوقتي برضو مش زي الاول، الخضره غليت عن الاول، فطبعا ما بيحطوش الخضره اللي هي تخلي الفلافل تبقى حلوه يعني. ودي طماطم مملحه مع حته جبنه كده وحبه بقى شاي بلبن كده في التمام، ويبقى كده فضل ونعم الحمد لله. انا قلت اقول لكم بس نتيجه الوصفه بتاعتي عشان تجربوها ان شاء الله، والف هنا وشفا. وان شاء الله باذن الله هعمل لكم الايام اللي جايه حاجات حلوه قوي عشان رمضان. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.